السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ لاباس؟ هايا الحمد لله. راني درت لكم فيديو شباب اليوم من ساربروك الالمان، من ال centre commercial اوروبا غالري ساربروك. راهي ساربروك راهي بعيدة على لوكسمبورغ 90 كيلو. اوتيل 3 étages، ما شاء الله الناس اللي تخدم، ما شاء الله الناس خدامه. ها راه هنايا كل خير راه ينباع هنا. ال week-end اليوم رانا السبت. كاين magasin تاع بروتين، magasin تاع القش. راه كل خير هنا، les restaurants، قهاوي. اش راكي تقولي على هذا ال centre؟ شباب مليح. ها؟ شباب ميرسي. شابين تاني في فرنسا، شابين وكبار وكاع. زعما في الالمان هنا كاين، بصح ماشي كيما فرنسا. Non؟ كاين تاني، كاين هذا شباب. لا هذا شباب ça va. تريال ما فيهاش فلوس كيما هكا. تريال ما فيهاش. ها؟ تريال ما فيهاش، بصح ما فيهاش تريال. ها العرب كاينين هنا، السوريين بزاف، السوريين راه في الالمان بزاف. تسمى راكش في سوريا، تسمى راك ها الكلاص هنا. 1 اورو، 2 اورو، 3 اورو، عيشة الهلال. فعلا في شحال من خرجه، في parking، في هنا خرجنا بالصوت. هنا رانا خرجنا بالصوت. ان شاء الله chaque samedi غادي ندير لكم فيديو كيما هكا، خطره فرانكفورت، خطره شوتكارت، خطره تريال، خطره. ما تنسوش الله يجعل ربي ان شاء الله يكون عجبكم فيديو. ما تنسوش دعمونا الساعة ساعة نشرتكم فيديو، abonnez و like. والسلام عليكم وربي يدوم هناكم ان شاء الله.